علاش ما تروحوش الامم المتحده، تروحوا تقولوا لهم ما حبيناش الاستقلال؟ خلاص، علاش تجوا تخلطوا فينا احنا؟ علاه؟ واش دخلكم فينا؟ صنف صنف جزائري جزائري. احنا ما تلاقينا جالسين امم متحده ولا بلاد ثاني، جالسين لا تندوف هي اللي نديروا فيها جمهوريه ونقبوا على البترول والغاز. بلا ربي لو كان لو كان تقعدوا جيراننا. بلا ربي ما تجيش تدورني هنا. حبيتوا تدوا. غير تولي البلاد عقلي. الجمهورية الصحراوية الديمقراطية الشعبية على أراضي تندوف والصيرورة التاريخية والشرعية الدولية تعطينا الحق، لأن أولادنا انولدوا في تندوف وعندهم الحق في أوراق الثبوتية. واش فهمتوا ولا ما فهمتوا؟ احنا دراك جمهوريتنا على أراضي تندوف، شاء من شاء وأبى من أبى. شو احنا رايتنا. السلام عليكم. رابنا وعليكم السلام. السلام عليكم. رايتنا وعليكم. بابا هذه راه بابا، راه بابا هذه وجهها هذا داير 20. سمعي يا من سمسارة، يا من سمسارة، سمعي يا النصرانية الحمراء. سمحي. احنا ما راني نسمع فيك يا بنت اسبانيا. انا ماني بارقة تندوف، تندوف لا نديروها جمهورية مستحيل. هذاك واش خص تدي غير تندوف دقيقه. تندوف. السلام عليكم. دوك نعطوها لك بها بالمفتاح بشعبها بكلش. والله احنا ديناها كاع، الحقيقة احنا كاع ما نحتاجوا، ديناها تبارك الله، الحكم لا حكمنا والسيطرة لا سيطرتنا، وانتم عايشين طوابير وعايشين معناتها المشاكل. passeport، عباكش معناتها passeport؟ جواز السفر، جواز السفر ça veut dire يعطيك l'identité الشخصيه تاعك. انتم اللي انتم حبيت نسقسيك حاجه، كي راكي تقولي 40 سنه والجزائر، اسمحي لي، كي راكي تقولي باللي 40 سنه والجزائر طمعكم في شي حاجات، علاه انتم يا ما من عندكمش تيسيري رجال جيبي يا من يخرجوا يديروا وانتم قانون عند نفسهم وانتم ولا عندكم.